حلو كثير. يعتبر السعال أو الكحة من أكثر الأعراض المزعجة اللي ممكن تكون مصاحبة للالتهابات البكتيرية أو الفيروسية أو نوبات الحساسية والربو، وبتحتار الأمهات كيف ممكن تتصرف معها. في فقرة اليوم رح نجاوب على أهم الأسئلة اللي متعلقة بالسعال، كيف ممكن نخفف منه أو نعالجه، وإمتى لازم نروح على الطبيب. السؤال الأول، ما هو السعال؟ السعال هو رد فعل طبيعي وفجائي للجسم بهدف التخلص من الإفرازات المخاطية اللي بتكون بتسكر المجرى التنفسي، أو للتخلص من البلغم الموجود بالحلق، وهذا التهيج بسبب شعور بالوخز بهاي المنطقة من الحلق وبتخلي الطفل يسعل. السؤال الثاني، متى أذهب للطبيب؟ الجواب، إذا أصيب الطفل بسعال عادي مصاحب لسيلان بالأنف فتعتبر هاي الحالة طبيعية، ويمكن مساعدة الطفل والتخفيف من المرض بالعلاجات المنزلية، لكن في حال وجود صعوبة بالتنفس بشكل واضح أو صوت صفير أو السعال الديكي فيجب مراجعة الطبيب فوراً لوصف العلاج المناسب. السؤال الثالث، ما هي العلاجات المنزلية اللي ممكن نقدمها للسعال؟ الجواب، ممكن نقدم علاجات طبيعية منزلية للتخفيف من السعال، مثل تخفيف المخاط من الأنف باستعمال القطرات الملحية اللي بتنباع بالصيدلية، وإزالة المخاط من أنف الطفل باستخدام العيدان القطنية أو المنديل. استخدام جهاز ترطيب الهواء أو اللي بنسميه بالمبخرة، واللي بيعمل على تسهيل التنفس ومنع جفاف ممرات الهواء بالأنف. تهدئة وتلطيف الحلق من خلال تناول العسل للأطفال فوق عمر السنة. كمان لعمر السنة ممكن نستعمل المنثول اللي بيكون على شكل دهون، ندهنه على قدم الطفل ومنغطيها بالكلسات. من المهم نبعد الطفل عن أي مهيجات ممكن تزيد من سوء الحالة. شوربة الدجاج الدافئة للأطفال فوق عمر ال6 أشهر واللي بيكونوا بدوا بمرحلة الطعام، لأنها مغذية وبتساعد على التخفيف من حدة السعال. كمان ممكن إنه الأم تتناول الأعشاب واللي رح تنتقل عبر الحليب للطفل، وهالشي رح يساعد على ترطيب الممرات الهوائية وبيساعد على زيادة مناعة الجسم ومحاربة المرض. كثير من الأمهات لما يشوفوا أطفالهم عندهم سعال متكرر بيروحوا على الصيدلية وبيشتروا أي دواء بيكون مكتوب عليه دواء للسعال، بس هذا غلط. لازم نشوف الطبيب عشان هو يحدد نوع السعال وعلى أساسه يعطينا العلاج اللازم.